مشربين حتى للقلب ويقطروا بالبنه. هادو هما les babas اللي رايحة ديري بيهم حاله. جبتهم لك بالوصفه الاصلية اللي رايحة تنجح لك من اول مرة، منسمين بالتشينا وكريمه الليمون المنعشه اللي تبرد على القلب في السهرة. بديت بالخميره اللي خلطتها مع الماء وخليتها تخمر. وتقدروا تخدموا بال batteur ولا ال pétrin. حطيت البيض، زدت عليه السكر، la vanille وكمية تاع الملح، ضفت الحليب، الخميره، واكيد فرينه ماما T55 المتعددة الاستعمالات اللي ما نستغناش عليها. زدت عليها ال zeste تاع ال citron والتشينا وخلطتهم مليح. كي تخلطوا ضفت عليهم la margarine اللي تكون دايبه وبارده. وهنا العجينة ديالي لازم نخليها تتعجن bien حتى ل 20 دقيقة. هذا هو السر تاع les babas، العجينة ديالهم لازم تكون هكذا مطاطيه. ومن بعد جبت هاد les moules اللي دهنتهم مليح بالزبده، وشوفوا العجينة شحال جات شابه وجاو فيها حتى مبابل. وزنتها كريات تاع 20 غرام. وهذا ال moule الصغير كامل تاع les mini كعيكعات. العجينة لازم ديروها قيس النص برك تاع ال moule ديالكم، ودائما كي تخدموا ديروا يدكم في الزيت. وهنا العجينة اللي بقات لي زدت درتها في les moules تاع السيليكون. هاد الكمية تخرج لكم حتى 28 حبه. خلوهم يخمروا 20 دقيقة، ندخلوها لل four على 170 درجه طيب لنا 20 دقيقة. ومقادير ال sirop مكتوبين. ونجوز la crème، فيها حبه بيض، سكر، مايزينا، كاس قارص وكاس حليب ديروه بارد. زدت لهم la vanille، حطيتهم فوق النار حتى غلالي الخليط، نحيتو زدت له شوية تاع الزبدة، وبعد غطوه بال papier film وخلوه يبرد. les babas طابو لي حمور الله الله، هما يكونوا باردين وال sirop لازم يكون سخون يغلي. شوفوا كيفاش يتنفخوا ويضاعفوا الحجم ديالهم. حطيتهم يقطروا ورحت نكمل la crème. بعد ما بردت خلطتها شوية وزدت لها كاس تاع la chantilly، ضفت عليها زوج مغارف تاع الحليب باش la poudre هذيك تاع la chantilly تطلع مليح. وانا la crème ديالي déjà كانت خفيفة، الا la crème تاعكم كانت شاده روحها تزيدوا الحليب غير بالمغرفه. درت la crème dans une poche وجبت les verrines، عمرتهم غير النص وضفت عليهم الفواكه. تقدروا تخيروا الانواع اللي تحبوهم. زدت حطيت الحبة تاع les babas من الفوق، ديروا une rosace من الفوق ب la chantilly وقدموهم بالصحة والهنا. زينها وصفه اليوم وما كاين غير ماما اللي تعرف لها.